الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. الحمد لله الذي أنزل إلينا كتابا فيه نبأ ما قبلنا وخبر ما بعدنا وحكم ما بيننا. هو الفصل ليس بالهزل، من تركه من جبار قصد الله، ومن ابتغى الهدى في غيره أضله الله. وهو حبل الله المتين، هو الذكر الحكيم، وهو الصراط المستقيم، وهو الذي لا تزيغ به الأهواء ولا تلتبس به الألسن ولا تنقضي عجائبه ولا يشبع منه العلماء. من قال به صدق، ومن عمل به أجر، ومن حكم به عدل، ومن دعا إليه هدي إلى صراط مستقيم. والصلاة والسلام على عبده ورسوله محمد صلى الله عليه وآله وسلم، أرسله الله بالهدى ودين الحق بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. فختم الله به الرسالة وهدى به من الضلال وعلم به من الجهالة وعرف به من النكارة وفتح برسالته أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا، فأشرقت برسالته الأرض بعد ظلماتها وتألفت به القلوب بعد شتاتها، فأقام به الملة العوجاء وأوضح به المحجة البيضاء وشرح له صدره ووضع عنه وزره ورفع ذكره وجعل الذلة والصغار على من خالف أمره. أرسله صلى الله عليه وسلم على حين فترة من الرسل ودروس من الكتب، حين حرف الكلم وبدلت الشرائع واستند كل قوم إلى ظلم آرائهم وحكموا على الله ورسله بمقالاتهم الفاسدة وأهوائهم. فهدى الله به الخلائق وأوضح به الطرائق وأخرج به الناس من الظلمات إلى النور وأبصر به من العمى وأرشد به من الغي وجعله قسيم الجنة والنار وفرق به ما بين الأبرار والفجار والمؤمنين والكفار، وجعل الهدى والفلاح في اتباعه وطاعته والضلال والشقاء في معصيته ومخالفته، وامتحن به الخلائق في قبورهم فهم في القبور عنه مسؤولون وبه ممتحنون. ونصلي على آله الأطهار وصحبه الأخيار أبر هذه الأمة قلوبا وأفضلها علما وأقلها تكلفا، وعلى من سلك سبيلهم واستنار بنور الإسلام واستمسك بهدى القرآن وتابع الرسول الخاتم صلى الله عليه وآله وسلم. ثم أما بعد، فيا أحبة لرسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، هكذا يتجدد اللقاء، ومع اللقاء 20 بين يدي تفسيرنا لكتاب ربنا القرآن العظيم. وفي بداية هذا اللقاء أحييكم إخوتاه بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا، اللهم آمين. أحبتي في الله، ما زال حديثنا موصولا مع تفسير سورة الفاتحة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وصل بنا الحديث إخوة الإيمان والإسلام إلى قول الله تعالى: اهدنا الصراط المستقيم. وقد فرغنا في اللقاء الماضي من بيان قول ربنا عز وجل: إياك نعبد وإياك نستعين. وفي هذا اللقاء نقف أمام قول الله تعالى: اهدنا الصراط المستقيم. يقول العلامة السعدي رحمه الله تعالى:
وهو عمدتنا في درس التفسير. يقول رحمه الله تعالى عن قول الله تعالى: اهدنا الصراط المستقيم، أي دلنا وأرشدنا ووفقنا إلى الصراط المستقيم. دلنا وأرشدنا ووفقنا إلى الصراط المستقيم، وهو الطريق الواضح الموصل إلى الله وإلى جنته، وهو معرفة الحق والعمل به. معرفة الحق والعمل به. فاهدنا إلى الصراط، واهدنا في الصراط. فالهداية إلى الصراط لزوم دين الإسلام وترك ما سواه من الأديان، والهداية في الصراط تشمل الهداية لجميع التفاصيل الدينية علما وعملا. فهذا الدعاء من أجمع الأدعية وأنفعها للعبد، ولهذا وجب على الإنسان أن يدعو الله به في كل ركعة من صلاته لضرورته إلى ذلك. هذا كلام دقيق. نقرأ كلام الشيخ مرة ثانية. يقول رحمه الله تعالى: اهدنا الصراط المستقيم، أي دلنا وأرشدنا ووفقنا إلى الصراط المستقيم، وهو الطريق الواضح الموصل إلى الله وإلى جنته، وهو معرفة الحق والعمل به. يبقى الصراط المستقيم معناه أن تعرف الحق وأن تعمل بهذا الحق، والحق هو الإسلام. فتعرف منهج ربك وتعمل بمنهج ربك عز وجل. معرفة الحق، تعرف ربك، تعرف دينك، تعرف نبيك، وهذا هو الإيمان. بعد هذا العلم يكون العمل، تعمل بهذا المنهج. إذن إن فعلت فأنت على الصراط المستقيم. فاهدنا إلى الصراط، واهدنا في الصراط. فالهداية إلى الصراط لزوم دين الإسلام، أن تعرف أن الإسلام هو الحق فتلزم هذا الحق، وترك ما سواه من الأديان. والهداية في الصراط تشمل الهداية لجميع التفاصيل الدينية علما وعملا. فهذا الدعاء من أجمع الأدعية وأنفعها للعبد، ولهذا وجب على الإنسان أن يدعو الله به في كل ركعة من صلاته لضرورته إلى ذلك. كلام جامع في بيان معنى قول الله تعالى: اهدنا الصراط المستقيم. إذن إخوتان، الهداية هنا هي الإرشاد والتوفيق، والمعنى دلنا وأرشدنا وثبتنا. وقد تتعدى الهداية بنفسها كما في الآية هنا، فتتضمن معنى ألهمنا أو وفقنا أو ارزقنا أو أعطنا، كقول الله تعالى: وهديناه النجدين. إيه معنى وهديناه النجدين؟ أي بينا له الخير وبينا له الشر. وهديناه النجدين. النجدان هما طريق الخير والشر. والله جل وعلا بين في كتبه وعلى ألسنة رسله للعباد الطريقين: هذا طريق الخير من سلكه نجا، وهذا طريق الشر من سلكه هلك. ولذلك قال النبي عليه الصلاة والتسليم: عليكم بالصدق، فإن الصدق يهدي إلى البر، وإن البر يهدي إلى الجنة.
وإن الرجل لا يصدق ويتحرى الصدق حتى يكتب عند الله صديقا. وإياكم والكذب فإن الكذب يهدي إلى الفجور، وإن الفجور يهدي إلى النار، وإن الرجل لا يكذب ويتحرى الكذب حتى يكتب عند الله كذابا، أو كما قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم. بين لنا الطريقين، بين لنا طريق الحق والصدق، وأنه يقود إلى الهدى الذي يقود إلى الجنة، وبين لنا طريق الباطل وهو الكذب، طريق الشر الذي يقود إلى الفجور، وهي كلمة جامعة لأنواع الشر، وهذا الفجور يقود إلى النار والعياذ بالله رب العالمين. وهذا من باب البيان، وهديناه النجدين. يبقى النجدان طريق الخير وطريق الشر، طريق الصدق، طريق الكذب. واضح؟ فالهداية قد تتعدى بنفسها، يكون المعنى إيه؟ الهمنا، اعطنا، ارزقنا، إلى آخره، من باب قوله تعالى وهديناه النجدين. إيه معنى وهديناه النجدين؟ أي بينا له طريق الخير وبينا له طريق الشر. فالسعيد من سلك طريق الخير فنجد، والشقي من سلك طريق الغي والشر فهلك. فمنهم شقي وسعيد. فأقسام العباد إما سعداء وإما أشقياء. نسأل الله تعالى أن يجعلنا في زمرة السعداء، اللهم آمين. ولذلك من الخطأ الشائع عند بعض المسلمين للأسف عندما يتعاملون مع أطفالهم الصغار، يقول هذا الولد شقي. يا عبد الله اتق الله، ممكن تقول قوي عنده طاقة، لكن اوعى تقول شقي، لأن الشقاء والعياذ بالله هلاك وخروج عن طريق الحق. فتخلي بالك من اللفظات، ما تقولش الولد شقي، قل إن شاء الله من السعداء. قل الولد قوي عنده طاقة، ماشي كده. أحيانا بيبقى بعض الأطفال عندهم طاقة معينة، عنده قوة عايز يخرجها، فيتنطط يصعد ويهبط إلى آخره. فنقول عنده طاقة، عنده قوة، لكن ما نقولش إيه؟ شقي. واضح؟ فربما تحمل معنى الدعاء فتستجاب دعوتك فيه فيكون من الأشقياء. هتبقى المشكلة الخطيرة جدا. يعني للأسف بعض عوام الناس يكسرون مثلا من الدعاء على أبنائه، نقول له لا يجوز، يقول لك لا، ما هي الأم لسانها بيدعي عليه وقلبها بيقول بعد الشر عليه. ده كلام باطل. مين اللي قال الكلام ده؟ الدعوة خرجت خلاص، هي دعوة، مفيش حاجة اسمها لسانها بيدعي عليه وقلبها بيقول بعد الشر عليه. سبحان الله. في الحديث كان النبي في سفر عليه الصلاة وأزكى التسليم، وإذا برجل كان مع رسول الله وكان على ظهر بعير، فالبعير كان سيء الخلق أو كان بطيئا، فالرجل قال لبعيره شاء لعنك الله، يعني تحرك لعنك الله. النبي سمعه، قال من هذا الذي يدعو على بعيره؟ قال أنا رسول الله. قال انزل عنه ولا تتبعنا بملعون. خلاص سيب البعير ده، لأن دعائك استجيب، أصبح البعير ده ملعون، ابعد عنه بقى. ثم قال النبي عليه الصلاة وأزكى التسليم لا تدعوا على أنفسكم ولا أموالكم ولا أولادكم، عسى أن تكون ساعة إجابة فيستجيب الله عز وجل. فننتبه. أحيانا الابن زعل، روح في مصيبة، طيب استجيبت الدعوة، هيروح في مصيبة، بعد كده هتندم يوم لا ينفع ايه؟ الندم. فنخلي بالنا يا جماعة من اللفظات، المنهيات الشرعية في اللفظات، خلي بالك قوي. مفيش حاجة اسمها لساني بيدعى عليه وقلبي بيقول بعد الشر عليه، أبدا. ما دام دعيت لعلها أن يعني توافق ساعة ايه؟ إجابة، تستجاب الدعوة. نسأل الله عز وجل العافية، اللهم آمين. فننتبه لمثل هذه اللفظات. فالناس إما أن يكونوا سعداء وإما أن يكونوا أشقياء. واضح؟ طريق السعادة واضح بين،
وطريق الشقاء واضح بين. عليكم بالصدق، فإن الصدق يهدي إلى البر، وإن البر يهدي إلى الجنة. أدي طريق السعداء. وإن الرجل لا يصدق ويتحرى الصدق حتى يكتب عند الله صديقا. كلما كنت ملازما للصدق في قولك وعملك كتبت عند ربك من الصديقين، ودي منزلة عالية جدا. سبحان الله، أن تكتب عند ربك صديقا. الله أكبر. اللهم اجعلنا منهم يا رب ومعهم. اجعلنا ممن صدقوا في أقوالهم وفي أعمالهم وفي خطراتهم وفي لحظاتهم. اللهم آمين. فطريق السعداء بين واضح، وهديناه النجدين. فهذا طريق الحق. عليكم بالصدق، فإن الصدق يهدي إلى البر، أي يقود إلى كل خير. فالبر لفظة جامعة لأنواع الخير. وإن البر يهدي إلى الجنة. وإن الرجل لا يصدق ويتحرى الصدق حتى يكتب عند الله صديقا. وعلى الجهة المقابلة في طريق الأشقياء قال عليه الصلاة وأزكى التسليم: وإياكم والكذب، أي أحذركم من الكذب، فإن الكذب يهدي إلى الفجور. فجور لفظة جامعة لأنواع الشر. خلي بالك، الكذاب يقال إلى كل أنواع الشر. كذب يبقى يقع في غيبة وفي نميمة وسب وبهتان، هيقع في كل الشر. ولذلك لما سئل النبي: هل يزني المسلم؟ قال نعم. هل يسرق؟ قال نعم. قال: هل يكذب؟ قال لا. المسلم لا يكذب. المسلم لا يكذب. واضح؟ ودي مهمة خطيرة جدا ينتبه لها الإنسان. ضبط اللسان وضبط العمل، لأن الكذب في القول أو في العمل طريق الأشقياء. وإياكم والكذب، فإن الكذب يهدي إلى الفجور، وإن الفجور يهدي إلى النار. وإن الرجل لا يكذب ويتحرى الكذب حتى يكتب عند الله كذابا. وما دام اتكتب كذاب ربنا يسلم، يبقى سلك مسلك الأشقياء، نسأل الله السلام. إذا الهداية قد تتعدى بنفسها ويكون معناها ألهمنا أو ارزقنا أو أعطنا، كقوله تعالى: وهديناه النجدين، يعني أرشدناه وبينا له طريق الخير وبينا له طريق الشر. وقد تتعدى الهداية بحرف الجر إلى، وقد تتعدى بحرف الجر إلى، كقوله تعالى: اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم. اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم. وكقوله تعالى: فاهدوهم إلى صراط الجحيم، عن الكافرين، فاهدوهم إلى صراط الجحيم. وذلك بمعنى الدلالة والإرشاد، بمعنى الدلالة والإرشاد. وكذلك قول الله تعالى: وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. عديت الهداية هنا إلى، والمعنى بقى إيه؟ إرشاد وبيان، لأن الهداية قسمان، ذكرنا هذا كثيرا: هداية بيان وإرشاد، وهداية عون وتوفيق. هداية بيان وإرشاد، وهداية عون وتوفيق. هداية البيان والإرشاد هي توضيح الطريق، ودي وظيفة الأنبياء والرسل. ولذا قال الله تعالى لنبيه: وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم، صراط الله. يعني إيه لتهدي إلى صراط مستقيم؟ أي توضح وترشد. وظيفتك يا محمد أن تبلغ الرسالة وأن توضح السبل. ولذلك عندما جلس النبي صلى الله عليه وسلم على الأرض يوما وخط على التراب خطا مستقيما، وجاء عن ميمنة الخط المستقيم ورسم خطوطا متشعبة متفرقة متداخلة، وكذلك عن يسار الخط. الصحابة تعجبوا وسألوا نبيهم صلى الله عليه وسلم، فقال النبي: هذا الخط المستقيم هو طريق الله المستقيم، من سلكه هدى، وهذه السبل ما من سبيل إلا وعليه شيطان يدعو إليه. ثم قرأ قول الله تعالى: وأن هذا صراطي مستقيما
فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. وانظر النبي ما ترك وسيلة دعوية إلا واستخدمها لتوصيل الخير، حتى عن طريق الرسم على التراب يرسم لأصحابه. ليه؟ عشان يبين الحق. تارة يضرب لهم الأمثال، وتارة يرسم على الأرض، وتارة يستخدم أساليب الوعيد وأساليب الترغيب. سبحان الله، ما ترك النبي وسيلة لتوصيل الخير للناس إلا وسلكها صلى الله عليه وسلم. فدي اسمها هداية البيان، هداية الإرشاد، ودي وظيفة الأنبياء والرسل. وكذلك هذه الوظيفة ثابتة للقرآن. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين، ففيه الهداية. وخلي بالك هنا الترابط الوثيق بين سور القرآن. يعني سورة الفاتحة آخر آية فيها اهدنا الصراط المستقيم، بيجي بعد سورة الفاتحة إيه؟ سورة البقرة. تبدأ بإيه؟ ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. أي يا من طلبتم الهداية على مائدة سورة الفاتحة نخبركم بأن هناك سبيل واحد للهداية، ألا وهو هذا الكتاب العظيم فيه الهداية التي سألتموها في آخر سورة الفاتحة. شوف الترابط بين السور، خواتيم السور وبدايات السور. الفاتحة ختمت بإيه؟ اهدنا الصراط المستقيم، أي أنكم تسألون ربكم التثبيت على الحق والزيادة في هذا الطريق المعتدل. طيب السبيل إلى ذلك أين نجده؟ في معين واحد، هذا الكتاب ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. يا من سألتم عن الهداية وطلبتموها، واضح؟ وألححتم في طلبها في كل ركعة من صلاتكم، اعلموا أنه لا سبيل لتحقيقها إلا في هذا الكتاب العظيم هدى للمتقين. إذن القرآن أيضا فيه هذا النوع من الهداية. هذا النوع أيضا ثابت للآيات المشهودة الكونية فيما حولنا. فكلما أمعنت النظر في آيات ربك في كونه ازداد يقينك وإيمانك، وعلمت أن الأمر بيد الله رب العالمين. يبقى ده النوع اللي بنسميه هداية البيان. وهذه الوظيفة انتقلت من الأنبياء إلى العلماء والدعاء إلى أن يرث الله الأرض ومن عليه. هم يحملون نفس المنهج، ولذلك قال النبي العلماء ورثة الأنبياء، والأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما ولكن ورثوا العلم، فمن أخذه أخذ بحظ وافر. فعلى قدر ما عندك من علم راشد على قدر ميراثك من نبيك صلى الله عليه وسلم. شوف بقى أنت ميراثك من نبي قد إيه. فكل من أراد أن يرث النبي الأمين فعليه أن يزداد علما. ولذلك لم يؤمر النبي عليه الصلاة وأزكى التسليم بطلب الزيادة في أي باب إلا في باب العلم. وقل رب زدني علما، ما قال وقل رب زدني مالا أو جاها أو سلطانا أو منصبا أبدا. وقل رب زدني علما، ففارق بين المال والعلم. سبحان الله، المال أنت تحرسه والعلم يحرسك. كل ما يزيد مالك محتاج لحراسة، عايز تحطه في خزانة محكمة مغلقة، خايف عليه حريص، حطه في البنكة، محتاج تحرسه دايما قلقك المال. وإذا حطيته في البنك والربا وعيتك سودة مش هتعدي، وقلق ومشاكل ووقوع في الحرام. طيب لازم أحسب فين الفائدة عشان إذا كنت مضطر يعني عشان أتخلص منها. وفي ناس بياكلوا الحرام، مصيبة خطيرة. المال دايما عامل لك مشاكل. العلم لا، العلم هو اللي بيحرسك. سبحان الله. غير كده قلنا المال محتاج لخزينة، علمك في صدرك أينما كنت هو معك، لأن العلم لابد أن يكون محفوظا في الصدور.
ولا إيه؟ العلم مش الكتب مليانة يعني إذا ناقشك إنسان في مسألة وإنت ما عندكش العلم اللي في الصدر تقول له استنى ما أجيب الكتاب وأقرأ عليك. طب إيه لازمتك؟ فين العلم اللي عندك؟ واضح؟ فمهم جدا الحفظ، حفظ الصدر. العلم يحفظ في صدور الرجال. سبحان الله، الله جعل أعظم وعاء لحمل القرآن والسنة القلب. وعاء عظيم جدا، وعاء الحفظ للقرآن والسنة. فالمال أنت تحرسه والعلم يحرسك. المال يقل بالنفقة وينفق، والعلم يزيد بالنفقة. سبحان الله. العلم كلما عملت به وأنفقته يعني بذلته للناس وعلمت به الناس يثبت عندك ويزيدك الله علما، بخلاف المال لما تخرج منه يقل. العلم إيه؟ يزيد. سبحان الله. وذكر العلماء فروق كثيرة جدا بين المال والعلم. يمكن الشيخ فداء مرة اتكلم عنها في درس، كلمكم عن الفرق بين المال والعلم أيام ما كان بيتكلم، يعني بيتكلم في البحر الرائق في الزهد والرقائق. صح يا شيخ فداء؟ كان إيه تاني يا فداء من ضمن يلا نذكرهم كده بكلامك الحلو؟ كان إيه تاني الفرق بين المال والعلم؟ أنا عايز عشان يتأخر على الدرس لازم نزنقه. البخيل في المال ألم من البخيل في العلم ألم من البخيل في المال. الله، شفت دي جميلة جدا. طيب يعني انصح بقى، بيقول لك البخيل في العلم ألم من البخيل في المال حقيقة. طيب فينك يا بداية؟ لأن يا جماعة البخل صفة قبيحة جدا. وفي بخل في العلم أيضا، أن يكتم العلم عن الناس ولا يبذله للناس. دي مشكلة خطيرة جدا. ربنا من عليك بالعلم، النبي قال لي ولك خيركم من تعلم العلم وعلمه. يا الله، شوف يا جماعة التكريم العجيب ده. خيركم أيوه، لفتة إيمانية مهمة جدا. يقول لك عشان تكون من أهل الفضل وتكون من خير الناس عليك أن تبذل الخير للناس وأن تعلم الناس ما علمك الله وتبذل علمك. ما دي زكاة العلم، زكاة الإيه؟ العلم. وبرضه في الحديث يوجهنا يقول لنا خلي بالنا، اللي يعلمكم الخير ده من خيركم، فلا بد أن تكرموه ولا تهينوه. شوف قد العلم يرفعك. كلما تعلمت العلم وعلمته للناس رفعك الله على سائر الناس. والله يا جماعة يرفعك الله تعالى. يبقى إذن أيضا البخل في العلم أو البخيل في العلم ألأم من البخيل في المال. في تانية في ده فوائد؟ طيب كفاية كده إن شاء الله، يكفينا هذا القدر. واضح؟ فالقضية يا جماعة إن العلماء ورثة الأنبياء، فهم أيضا جعل الله لهم هذه الخصيصة، خاصية البيان والإرشاد. لتبيننه للناس ولا تكتمونه. فالعلماء لهم هذه الوظيفة، ودي أشرف وظيفة يا جماعة. إنها وظيفة مين؟ الأنبياء والرسل. تخيل أنك تعمل في وظيفة الأنبياء والرسل، التبليغ عن الله رب العالمين. شوف المنزلة العالية أوي. ولذلك قال الله تعالى: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. في حد أحسن من كده؟ الإجابة لا طبعا. إن دي وظيفة الأنبياء والرسل. واضح؟ يبقى أول نوع من أنواع الهداية هداية البيان والإرشاد. النوع الثاني بقى هداية العون والتوفيق، وهذه لا يملكها إلا الله، وذلك نحن نطلبها ليل نهار من ربنا: اهدنا الصراط المستقيم.
أي ثبتنا على الحق يا رب، وألهمنا وزودنا إيمانا وزودنا هداية، لأنه لا يملك هذا النوع من الهداية إلا من؟ الله عز وجل. ولذلك في هذا الباب قال الله لنبيه الأمين: ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء. وقال أيضا: إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء. يبقى ده خاص بالنوع الثاني من الهداية، اللي هي هداية العون والتوفيق. عشان لما تقرأ كده آيات القرآن ما تقولش في تعارض، ما تقولش مرة قال للنبي: وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم، ومرة يقول ليس عليك هداهم، هنا في تعارض. يقول لك لا، أنت اللي مش فاهم، ما فيش تعارض ولا حاجة، لأن الهداية هدايتان: هداية بيان وإرشاد، وهذه ثابتة للنبي، وفيها قال الله تعالى لنبيه: وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم، صراط الله، يعني توضح لهم الطريق، ترشدهم إلى الطريق. إنما النوع الثاني من الهداية لا يملكه إلا الله، هداية العون والتوفيق والثبات على الطريق والزيادة في الطريق، لا يملك هذا إلا من؟ الله عز وجل. وهذا أيضا يكون بسبب من العبد. أنت لازم تقبل على ربك. ليه؟ من اهتدى زدناهم، ومن اهتدى زاده الله الهدى عز وجل. طب أنت بعيد عن الحق، إزاي ربنا يعينك عليه؟ إذا كنت أنت بعيد، يبقى لابد يكون بسبب منك أنت، إن أنت تكون تتقدم للطريق. قال الحق أهو وادي الباطل أهو، طب اسلك أنت وابدأ، ربنا يعينك. إنما بقى بتبعد، يعينك على إيه بقى؟ مش ربنا قال في القرآن كده: فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى. طب والناحية الثانية: وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى. الله أكبر. علشان تعرف بقى أن العدل هو الله. الله جل وعلا يا جماعة لا يتصيد أخطاء لعباده سبحانه، وما ربك بظلام للعبيد، بل بالعكس يملي ويملي ويستر لعلك تعود، لعلك تتوب. خلاص العملية بقى، أنت خلاص استغنيت، طيب خلاص استغنى، هنزيدك في الضلال لأنك اخترت ذلك. غيرك سباق في الخير، غيرك متمسك بالحق، غيرك بيسعى للحق، هذا لابد أن يعينه الله عز وجل على الحق سبحانه، وهو ده العدل. وقل الحق من ربكم، ودي في مقام الوعيد الشديد، واضح؟ مش في مقام بقى الحرية براحتكم يعني، لا، وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا. بنحذرك، أدي الحق أهو، اللي يتبع واللي يبعد، بس اللي هيبعد هيكون في العذاب الأليم. يعني سبحان الله، شوف رحمة ربك بيك، بينذرك وبيحذرك من باب إقامة الحجة، عشان ما يجيش العبد يوم يقول لك لا أنا ما كنتش أعرف، محدش قال لي، كذبت. الله أنزل الكتب وأرسل الرسل، ومن بعد الرسل العلماء والدعاء ومحب الخير في كل زمان ومكان موجودون الحمد لله، وهم كثر ذكروك. والآن في ظل التكنولوجيا العلمية الرهيبة والإنترنت ما فيش حد يقول لك أنا سمعتش ما أعرفش، وقيمة الحجة. فسبحان الله أقام الله علينا الحجج حتى في نفسك وفي أنفسكم أفلا تبصرون. نفسك حج عليك، الفطرة بتناديك أن للكون إلها واحدا هو الله، هو المعبود بحق جل وعلا، واضح؟ فأقيمت الحجج، فلا عذر لأحد خالف المنهج وابتعد. فالله تعالى
يمهل ولا يهمل وأملي لهم إن كيدي متين. إن خلاص إحنا أعذر نار وأنذر نار، واضح؟ والقرآن شاهد عليك للنهار، والسنة شاهدة، والآيات الكونية المنظورة حوالين منك في الكون شاهدة، ونفسك شاهدة. يعني القضية فعلا محتاجة الوقف، واضح؟ فالله تعالى أقام الحجج، ولذلك يأتي العبد يوم العرض على خالق السماء والأرض من الفجار طبعا، ينكر أعماله القبيحة التي قام بها في الدنيا. أنا ما عملتش، ما هو شايف النار وشايف العذاب، أنا ما عملتش، ذكرناك ما تذكرتش، ما حصلش، الأنبياء ما شفتش، العلماء ما حدش قال لي. يا راجل كل حاجة ما فيش آية عندها يختم على فيه، خلاص اسكت يا لسان ما تتكلمش، الفم ما يتكلمش خلاص. وبعدين يأمر الله تعالى الجوارح أن تتكلم، جلدك ينطق بأمر الله. الجلد ده يا جماعة والله، والعينين تتكلم، والأذن تتكلم، واليد تتكلم، والرجل تتكلم. الله، العين تقول أنا شفت، الأذن أنا سمعت، اليد أنا ظلمت، الرجل أنا سعيت، رحت للمعصية، رحت لكذا، عملت كذا. ها صاحبنا بقى يكلم جوارحه، أنكرت لنجاتكم، يعني أنا كنت بنكر ده كله عشان أنتم ما تتعذبوش بالنار. يقولون أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء. توحد الله. القضية ليست سهلة، الأمر جد خطير. تخيل بقى جلدك بيتكلم، وعينيك بتخبر، أذنك بتخبر، يدك تخبر، قدمك تخبر. الله. وبنقرأ القرآن كثيرا، إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها لأن ربك أوحى لها. قال أهل العلم يومئذ تحدث أخبارها أي تخبر بما فعله الإنسان على ظهرها. يا الله يا الله، الأرض هتتكلم، هتقول أنت عملت هنا كذا، وأنت عملت هنا كذا، هنا سجد، وهنا ركع، وهنا زنى، وهنا شرب الخمر، وهنا كان يكيد للمسلمين، وهنا كان يدبر كذا، وهنا كان يكتب كذا، وهنا كان يخطط لكذا. يا الله. عشان كده أمرنا أن نقرأ القرآن بتدبر، مش قراءة حروف فقط، لازم تفهم المعاني. تحدث أخبارها أي يعني شوفوا المقاعد اللي انتم قاعدين عليها الآن دي هتتكلم يوم القيامة. يا رب هنا جلس ليسمع العلم، المنضدة دي يا رب جلس عليا وكان يكتب العلم، ماشي. وممكن بقى الثاني يا رب جلس عليا عشان بيتابع، عشان ينقل تقرير. عشان يقول كانوا بيقولوا ايه؟ هتجد الكرسي يتكلم والمنضدة. والله العظيم ربنا اللي قال كده، تحدث ايه؟ أخباره. سبحان الله. يعني ربك أقام عليك الحجج عشان ما يكونش لك عذر. ما زي ما كنت بقول لك كده، كان أحد الدعاة والله الله يرحمه، كان يوم الجمعة يقول إيه في أثناء الدعاء ده؟ اللهم كل من جاءنا ليكتب عنا تقريرا باطلا اللهم يبس الدم في عروقه. آمين. والله اللهم شل أركانه. آمين. اللي عمال يأمن على نفسه صعب. سبحان الله العظيم. الأرض هتتكلم يا جماعة وتخرج. والله
والله العظيم ده كلام رب يا جماعة. كلام إيه؟ كلام إله بيقيم عليك حجة عشان تتوب ترجع. الدنيا هتعدي وهتزول، واضح يا جلول؟ هتعدي الدنيا وهنموت، وبعد الموت قبر، وبعد القبر حساب، وبعد كده جنة أو نار أو نار. فأنا عايز أقول لك انتبه، انتبه لقولك وعملك، انتبه لبصرك، أذنك، لسانك، قدمك، يدك. انتبه قوي، انتبه قوي. خليك كده دايما زي الجندي اليقظ، خايف لا يذل، وخايف لا يؤتى الجيش من قبله هو. فانتبه، خليك جندي من جنود الله تعالى، تخدم دين الله فترفع وتؤجر. واضح؟ فهداية العون والتوفيق لا يملكها إلا الله عز وجل. ودي قلنا بسبب من العبد، ودي من رحمة الرب بنا. سبحان الله يا جماعة. أذكر أني قلت لكم قبل أن من رحمة الله لخلقه أنه جعل مفاتيح الخير بيد عباده. مفاتيح الخير فين؟ في إيدي وإيدك. والله. إزاي الكلام ده يا عم الشيخ؟ قلت لك ذنوبنا كترت ومعاصينا زادت وتقصيرنا زاد والهم والغم والنكد. طب نعمل إيه؟ في إيديك والله تخرج، في إيديك تخرج للسعادة، يزال عنك الهم والغم. في إيديك يغفر ذنبك. والله يا جماعة في إيدك أنت، والله في إيدي وإيدك. فين ده يا عم الشيخ؟ أهو. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا. بمجرد ما تتوب وتستغفر وتندم وتقلع عن الذنب، ربك غفور رحيم. يبقى أنت اللي بتفتح، في إيدك المفتاح. والله مفتاح الخير في يدك، وهذا من رحمة الله بك، وأيضا من باب إقامة الحجة عليك. كان الباب قدامك، اترك بس، افتح بالمفتاح تجد ربك قريبا سميعا مجيبا. حضرتك ما فتحتش، هنعمل لك ايه؟ مش عايز الخير، واحد رافض الخير، هنعمل له ايه؟ سبحان الله. افتح، استغفر الله، ابكي بالليل بين يدي ربك في قيام الليل، ابكي، مرغ جبينك على التراب لله وابكي. قل له يا رب ارحمني، يا رب اغفر لي، يا رب قوي قلبي، يا رب ثبتني، يا رب ادعي ربك، استغفر. يا جماعة كان من سلف الأمة من يموتون إذا سمعوا آية من القرآن من شدة وجلهم وخوفهم. سبحان الله، شوف أثر القرآن في قلوبهم. فافتح، افتح بمفتاح الاستغفار. والله يا جماعة الاستغفار يذيب الذنوب. سبحان الله. فلازم نفتح، في ايدك انت المفتاح، افتح واستغفر ومرغ وجبهتك على الارض لعظمة الله، وقول له يا رب اغفر لي. تجد ربك سميعا قريبا مجيبا. ايه كمان؟ الفتن انتشرت وضاقت علينا الحياة والكروب احاطت بنا. طب ما تفتح يا اخي، عايز المخرج؟ ايوه افتح، في ايدك المفتاح. فين ده يا عم الشيخ؟ ومن يتق الله يجعل له مخرجا. اتقي ربك، معاك المفتاح في ايديك. والله يا جماعه علاج البشريه في القران الكريم وفي سنه النبي محمد. والله علاج البشريه في القران وفي السنه. لو تمسكنا بالقران تدبرا وعملا، وتمسكنا بسنه النبي حبا وانقيادا، والله لحلت جميع المشكلات. الصحابه عاشوا الامن، عاشوا السعادة الحقيقية، عاشوا التمكين والنصر والعز، عاشوا القيادة والريادة. ليه؟ قرآن وسنة. قادوا العالم أجمع. قبل بعثة نبينا كانوا إيه؟ رعاة بقر وغنم، رعاة الإبل. بالقرآن حول النبي رعاة الغنم إلى قادة وسادة للأمم. قادة وسادة في 23 سنة. بالقرآن يا جماعة. والله
لأن الجيل ده ما كانش بيقرأ القرآن كقراءاتنا نحن حروف ونغني وندندن أبدا، كانوا بيقرأوا القرآن تدبرا وعملا. عارفين يعني ايه قرآن؟ متن الرسالة التي خاطبنا بها رب البريات جل وعلا. سبحان الله. فسادوا وقادوا. لما ربعي بن عامر البدوي يتفاوض مع مين؟ مع رستم كسرى الفرس. الإسلام. ربعي بن عامر ده بدوي في البادية، لولا الإسلام ما ذكر له اسم وما عرف له تاريخ. في معارك الإسلام مع الفرس رستم عايز يعمل الهدنة كده ويتفاوض مع المسلمين، كلكم حافظين القصة. فيبعثوا له مين؟ ربعي بن عامر رضي الله عنه وارضاه. شوف مشهد خلده التاريخ، مشهد واحد اهو لربعي بن عامر عشان تعرف صفات الرجال دول كيف صنعوا بالقرآن. ربعي بن عامر فقير جدا، راجل أعرابي جاي من البادية، ولكن يحمل هم إسلام وهم دين. فأرسلوه مفاوضا، روح فاوض أنت. إذا مش هيروح خالد بن الوليد يفاوض؟ لا، دي أمة اتربت صح، كلهم رجال. عشان قلت لك قبل كده أن النبي محمد ربى أصحابه على أن يكونوا قادة وجنودا أئمة ومأمومين. سبحان الله، كلهم قادة وكلهم جنود. محتاجين قائد، كلهم قادة. اختاروا من شئتم، كلهم قادة وسادة. مش عايزين قيادة، عايزين جنود، كلهم جنود. ده بقى جمال التربية. في ناس بيتربوا على القيادة فقط، لو رجع يبقى ورا ما ينفعش، يسيب العمل كله. والله، ويتخلى عن كل شيء. إن دايما عايز يكون فين؟ في الصدارة بس. ما ترباش تربية إيمانية. إن أنا جندي من جند الإسلام في خدمة دين الله في أي موقع أو أي مجال. أنا جندي مخلص لديني. فخالد يبعت مين بقى؟ ربعي بن عامر. روح يا ربعي. إيه ده؟ هيكلم مين؟ كسرى؟ رستم؟ إيه ده يا جماعة؟ تخيل كده واحد مننا مثلا يقول له تعالى الريس طلبك، هتتفاوض معاه. إيه؟ أو المالك طلبك من ملوك الدنيا يعني. أوه، هقول له إيه؟ وهتكلم معاه إزاي؟ طب حد يكتب لي كلمتين. طب مين يكتب لي؟ أنا لازم واحد يكون أديب، يتكلم كلام كده حلو. ممكن أي غلطة تطيرك، خلي بالك. تخيل بقى يا ربعي هيكلم مين؟ مين؟ رستم. أنت عارف يعني إيه رستم؟ ولا أنتوا بتسمعوا أسماء كده وخلاص؟ أنت عارف يعني إيه كسرى الفرس؟ في الزمن ده يا جماعة كان في العالم كله إمبراطورية الفرس والروم فقط. رستم ده يعني صولجان وهيلمان وشغلانه، امبراطوريه، وده الكسرى بتاعها. ومين اللي هيروح يهدن ويتفاوض معاه؟ ربعي بن عامر البدوي الفقير. ايوه. وخرج بقى ربعي كده راكب الدبه بتاعته، حمار كده متواضع على قده، ولابس جبه من صوف تعبانه قوي. ما كانش لابس بقى يا رياض ياكا من كشمير على أمير، لابس جبة من صوف بالية قديمة. ووصل عند قصر كسرى بقى ومعاه الحربة بتاعته كده. ايه ده؟ ده جاي لوحده مفيش حرس؟ أحسن يقتلوه. يقتلوا مين يا عم الحاج؟ يا عم الحاج الجيل ده اتربى على ايد النبي وسمع كلام النبي لعبد الله بن عباس: احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده تجاهك، إذا سألت فاسأل الله.
وإذا استعنت فاستعن بالله واعلم أن الأمة، مش رستم بقى، الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك، ولو اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك. رفعت الأقلام وجفت الصحف. الرعيل ده اتربى وشاف عمر أمير المؤمنين نايم تحت ظل شجرة على الأرض. إيه ده، مفيش حرس؟ ده أمير المؤمنين. ما كانش فيه عربية هامر، ما كانش فيه موتوسيكلات كده تمشي قدامه وطيارات تحرك فوق منه. إيه ده؟ نايم عمر تحت الشجرة. أيوة نايم تحت الشجرة. لك الله يا عمر، يا الله، في المدينة نايم تحت شجرة. ونايم إزاي بقى نومة؟ يا الله، نومة بتعزة. يقول لك كان نايم كده على ظهره وحاطط رجل على رجل. عمر الله أكبر، وجلبيته فيها 20 ركعة، نايم على التراب. احنا بنسجد على موكيت وساعات نقعد نعمل كده اهو. ايه التراب ده؟ وعمر كان نايم على التراب، أمير أمة، أمير المؤمنين. ما هو حياة الطرف عودتنا على الطرف. النبي كان بيسجد على الطين واحنا بنسجد على البطاطين ومش عاجبنا. اي اصل. وكان بعضهم يشتكي، كان مسجد يعني في مساجدنا في بلادنا في حصير، يقول لك اصل الحصيره بتعمل في جبهتي وبتعمل علامه، وبعدين مش عاجباه سمة الصالحين. الحصيره بتعمل له مشكله خطيره والله يا جماعه، ربنا يسلم. هذه حياه الطرف. شوف وصلتنا لايه. النبي كان ينام على حصير فيؤثر الحصير في جنب النبي، يقوم من النوم الحصير متعلم في جنب النبي. والصحابه يقولوا للنبي ألا نجعل لك وطاء، يعني نجيب لك كده فرشه مريحه مثيره. وده ليس معناه التمتع بالطيبات ولكن مع الشكر. فالنبي يقول لهم ايه؟ مالي وللدنيا، ما انا والدنيا الا كراكب استظل بظل شجره ثم راح وتركها. نعم، آدي الدنيا بالنسبه للنبي. مسافر تعب في الطريق شويه، قاعد يستريح تحت ظل شجره ويقوم يواصل السفر. مش يقعد على طول تحت الشجره، لازم يكمل السفر، انه مسافر لازم يوصل للوطن. واضح؟ كما قالها بلال عند فراش الموت لما ابنته بكت وقالت وقلبه لقلبك يا أبتاه، قال بني بل قولي وفرحتاه، لا قرب على أبيك بعد اليوم، غدا ألقى الأحبة محمدا وحزبه. آدي الفرح رايح للنبي. آدي الأفهام يا جماعة، وادي العقول النيرة اللي اتربت عملية القرآن الكريم. فربعي شاف عمر نايم تحت ظل شجر بدون حرس وبدون جند وبدون سلاح، وهو أمير أمة ذاع صيتها في الشرق والغرب ويحيط بها الأعداء من كل جانب، وعمر نايم على التراب تحت الشجر. ولما يجي الهرمزان من بلاد الفرس برسالة من كسرى لعمر، يدخل المدينة ويسأل عن أمير المؤمنين عمر. طبعا سامعين عن عمر بقى، أمير المؤمنين عمر بن الخطاب. يا الله، رجال يا جماعة. فبيسأل لما دخل ابنه يقول أين قصر أميركم؟ قصر. قالوا إن أميرنا لا يعرف حياة القصور، ما عندناش قصور في ديننا. طب أين دار عمر؟ فين بيته؟ ما عندوش بيت كمان؟ لا عنده يا سيدي دار، عنده دار من لبن، طوب لبن من الطين يعني. فراح الهرمزان وزير جاي من بلاد الفرس برسالة، فراح على بيت عمر وبيطرق الباب. طلع أحد أبناء عمر سألوا أين أمير المؤمنين؟ قال سأل عنه بمسجد رسول الله. عمر مش هنا، اسأل عنه في المسجد. ما قالوش اسأل عنه في المقهى زي كثير من المسلمين الآن. فين فلان؟ شوف القهوة. قهوة؟ المسلم مكانه القهوة ولا مكانه المسجد ولا مكانه بيع الطاعات؟ يديك موعد، استناني على القهوة الساعة كذا. القهوة قول له تعالى في صلاة العصر قابلني في المسجد، تعالى قابلني في صلاة المغرب، تعالى قابلني في صلاة العشاء. مش في القهوة.
القهوة. طب في الاشطاط، عارف البنهوف؟ استناني عند البنهوف، قول له تعالى المسجد، تعالى قابلني في المسجد، اسأل عن الجمعية الإسلامية في الزرلاند، هتلاقيني في المسجد، مش في البنهوف، مش في الاشطاط، مش الأنبل. قال استناني عند الأنبل، طب استناني عند التانك شتيلة. يا أخي قول له تعالى المسجد، ما اللي يروح لك على التانك شتيلة يجي لك على المسجد، بل المسجد أقرب وأسهل. ولا إيه؟ سأل عنه بمسجد رسول الله، راح المسجد يسأل أين عمر؟ فين أميركم؟ قالوا ليس هنا بالمسجد. طب أين هو؟ قالوا لعله ينام تحت الشجرة. ده معروف بقى أن عمر على طول في الوقت ينام هنا، عارفين الرعية كلها عارفة مكان عمر، يعني لو ما لقيتوش في المسجد هتلاقيه فين؟ بيستريح تحت الشجرة، إنه بينامش بالليل ولا نهار. فأحيانا يعني كده يريح كده، يخطف بس كده يريح البدن تحت الشجرة. فالهرمزان مش مصدق الكلام ده، ايه الحكايه اللي بيحصل ده؟ اكنه عايش في جو من الاحلام، خيال ده ولا ايه؟ فبالفعل راح فوجد عمر نائما تحت ظل شجره. الله اكبر، ايه ده؟ ايه الرجال دول يا جماعه؟ فالهرمزان نظر كده وقال قولته المشهوره: حكمت فعدلت فامنت فنمت يا عمر. يخاف من ايه يا عمر؟ ما دام في معية الله هل يخشى المخلوق؟ لأن الله إن قدر أن يصلك أمر هيوصل ما دام ربنا قدر وصلت دي. فربعي رايح بقى كده بالحمارة بتاعته البسيطة جدا وفي دول، ورايح يقابل مين؟ رستم كسرى الفرس، وراح كده على بوابة القصر. طبعا الجند واقف مدجج بالسلاح والحرس شغلانه، ده كسرى. من انت؟ لهم انا ربعي بن عامر، انتم من ارسلتم الينا، انتم بعتين لنا عشان نتفاوض معاكم. اذا اردت ان تدخل على كسرانا لابد ان تترجل، يعني تمشي على رجليك، تنزل عن الدبه بتاعتك دي وتترك سلاحك. قال والله لن اترجل ولن أترك سلاحي. أدي العزة بقى، مش أسنانه خبطت في بعض وعرق وتهته. أخبروا كسراكم بهذا وإلا عدت من حيث أتيت فأنتم من أرسلتم إلينا. احنا مش عايزين هدى، مش عايزين مفاوضة معاكم، أنتم اللي طلبتم. الله قال لنا: وإن جنحوا للسلم فاجنح لها وتوكل على الله. فقط طلبتم احنا موجودين، رفضتم برضه احنا موجودين رجال. طيب دخلوا يخبروا كسرى يقولوا كذا، قال ادخلوه، احنا اللي عايزين دخلوا. يقول الرواه: فتخيل مشهد هذا الصحابي وهو تطأ أقدام بغلته النمارق والزرابي الممدودة بين يدي كسرى. تخيل بقى كسرى بيحط قدامه بوصة شكلها ايه؟ انت عارف كده بيسموه دلوقتي السجاد العجمي، موجود في ايران وفي الفرس. تلاقي السجاده ارتفاعها نص متر، تمشي تغطس انت جواها، وذلك من اغلى انواع السجاد. يمكن شفت انا في محل هنا قريب هنا حته بتاعه كده زرابيه صغيره كده ب 1000 يورو. 1000 يورو حته بتاعه قد كده، امال لو 10 متر كده بكام؟ ها؟ المهم يقولون: وهو يطعن بحربته على البسط، شغال بالحربة. عزة يا جماعة، ادي الرعب ده. انا جايلكم في مملكتكم وانا فرد اهو، لكن ادخل في قلوبهم الرعب انهم رجال يا جماعة. يوم ان خاف المخلوق من المخلوق ذهب منه بهاء الايمان، اصبح ذليل منكسر. ليه؟ خلاص نسى ان القوة لله، بقى خايف من المخلوق زيه، خلاص بهاء الإيمان يضيع وقد يسلب منك. مشكلة خطيرة جدا يا جماعة. العزة لمين؟ لله. والمين؟ ولرسوله. والمين؟ وللمؤمنين. فإن تخليت أنت عن العزة كان الذل.
فدخل العي بن عامر وقف قدام رستم. طبعا رستم بقى مش مائز، بيتكلم من مناخيره زي ما بيقولوا كده، كسرى بقى. فيقول بسخرية هكذا واشمئزاز: من القوم؟ انتوا مين؟ برضه كسرى، احنا مين؟ طيب هقول لك احنا مين. قال: نحن قوم ابتعثنا الله عز وجل لنخرج من شاء الله من عبادة العباد إلى عبادة رب العباد، نخرجهم من ضيق الدنيا إلى سعة الآخرة، نخرجهم من جور الأديان إلى عدل الإسلام. ده اتخرج في جامعة السوربون ولا أكسفورد، ده جاي من البادية، ولكن تربى على مائدة إيه؟ القرآن. فهذه العزة يا جماعة، عزة الإسلام والمسلمين، في عزة للمسلم، بس المسلم المتدبر للقرآن والسنة وعامل بهما تجد في قلبه قوة ونور، قوة الإيمان ونور الإيمان وعزة الإسلام. سبحان الله. النبي رب الجيل ده كده يا جماعة، فبالقرآن خرجهم من الظلمات إلى النور. بالقرآن اللي احنا بنتكلم معاه الآن حولهم من رعاة غنم إلى قادة وسادة للأمم، وما حققوه ضيعناه. ما حققوه ضيعناه. ليه؟ الشهوات، الدنيا، توكل على غير الله، حب الزائل وهي الدنيا، تمسك به، والإخلاد إلى الأرض. القرآن حذر من هذا: يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل. اثاقلتم من الأرض، يقول المفسرون تصوير عجيب جدا، تصوير لبدن متخاذل الراكن إلى الدنيا بأنه بدن ثمين ضخم يرفعه الرافعون بجهد فيسقط منه، مش عايز يسيب، هموت عشانها على الأرض. اثقلتم، شوف حتى التعبير القرآني، إلى الأرض. يا رب سلم. احنا عايزين الروح اللي تترفرف، روح الإيمان، الروح اللي فيها النفخة النورانية. اصعد اصعد ولا تخلد إلى الأرض، اعمل لدينك حتى تصل. قرآن. فالهداية هدايتان: هداية بيان وإرشاد، وهداية عون وتوفيق. وهذه الهداية لا يملكها إلا الله، والسبب في يدك أنت. كما قلت: ذنوب استغفر، معاك المفتاح. كروب اتق الله، معاك المفتاح. ومن يتق الله يجعل له مخرجا. المال ضار، برضه تقوى الله مع الاستغفار، ويرزقه من حيث لا يحتسب. طيب أنا عايز ربنا يحفظني، في ناس بيمكروا بيا وناس بيخططوا لي وناس بيكيدوا لي، وقل أن يسلم أحد من ذلك من الأعداء، وأنا ما أعرفهمش، ما أعرفش تخطيطهم إيه ولا تدبيرهم إيه. المفتاح في إيديك برضه. إيه إزاي يا عم الشيخ؟ أهو: ومن يتوكل على الله فهو حسبه. يعني حسبه يعني يكفيه، يكفيه. والزم دعاء نبيك: اللهم إني أعوذ بك من شرورهم وأجعلك في نحورهم. والله يا جماعة ينقلب التدبير عليهم بخزي وذل وصغار وتضييق وبعد عن الله، والله يحفظك، الله يكلأك بقوته.
الحديث النبي علمنا حتى وانت خارج من بيتك قل بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله. بالله عليك كم مرة وانت خارج من البيت بتقول الكلام ده؟ بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. يقال لك اذهب فقد هديت ووقيت وكفيت ويتنحى عنه الشيطان في يوم هذا. وانت خارج من البيت ما تنساش حديث النبي بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. واعلم أن الكافر والضعيف يكفيك يخلقك يحفظك يرعاك. يا أخي الله لا تأخذه سنة ولا نوم والناس ينامون. الله لا ينام. احفظ ده كويس. الله لا ينام. لذلك يقول بعض الصالحين كيف يحزن من يعلم أن الله يسمع ويبصر، وكيف يحزن من يعلم أن الله يرزق وينصر، وكيف يحزن من يعلم أن الله قدير وأن الله عظيم سبحانه. إزاي يحزن؟ إزاي يحزن من يعلم صفات ربه خالقه جل وعلا؟ واضح يا جماعة؟ فهداية العون والتوفيق من الله وبسبب من العبد. قدم السبب حتى تحظى بالسعادة. ابدأ واخطو الخطوة إلى الصراط المستقيم. اهدنا الصراط المستقيم. فهذا عن أنواع الهداية. المقام ضاق بنا فإن قدر بقاؤه وكان اللقاء نواصل. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. جزاكم الله خيرا على حسن الاستماع والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.